السلام عليكم اخواتي، ان شاء الله في هذا الفيديو نلقاكم بخير وتكونوا على خير يا رب. كما راكم تشوفوا وصل لي اليوم جديده وخارجه على العاده على الطبخ شويه. هي وصفه علاج، وصفه علاجيه كدواء فقط للاطفال اللي عندهم السعله. كما راكم تشوفوا بنتي راه عندها السعله دايره حاله فيها. رايحين نجربوا هذه الوصفه وعن تجربه هايله. رايحين نحتاجوا وصفه في هذه الوصفه عفوا نحتاجوا اللفت. كما راكم تشوفوا اللفت من هذا الشكل، مش هذاك الطويل، هذا اللي يجي نصه بنفسجي نصه ابيض ويجي دائري كما راكم تشوفوا. هنا اخواتي حكمت حبه اللفت، درت لها كيما الضرمه من الداخل كامل، فرغتها من اللب نتاعها كما راكم تشوفوا بالتفصيل كما راكم تشوفوا عفوا. ونخلي لها القطع نتاعها ما نرميش، وندير لها بهذه الطريقه كما راكم تشوفوا. ونحكم سكر غلاس كما راكم تشوفوا، راني جايبه ساشي سكر غلاس. نحكم سكر غلاس نتاعي ونبدا نسهل نعمر هذيك اللفت نتاعي بالسكر غلاس كما راكم تشوفوا. غنحكم الملعقه هكاك، عفوا نغير العقل باش منغيرهاش هكاك كما راكم تشوفوا. بسم الله. نحاول نعمرها بالسكر غلاس كما راكم تشوفوا. هذه هي الطريقه، معناها بسيطه، ما تحتاج خدمه بزاف، بسيطه وعلاجيه للاطفال في هذا الشتاء. هما اللي مرضونا صراحه، يمرضون ومرضوا معاهم كما راكم تشوفوا. نحطوها في كاس لانه كانت تخليها اختي هكذاك يذوب هذاك السكر، تميل اللفت نتاعك يميل كي يذوب راه يسيل. معناها لازم ديري كاس وديري كيما هاك، تثبتيه باي كاس عندك هكذا، وتجيبي نقطه تاع هذا اللفت وتغلقيه من الفوق كيما هكا باش تحميه بعد من اي حاجه تدخل له هكاك. وتخليه ليله في الليل، معناها هاد العمليه ديريها في الليل وتصبحي الصباح وتلقاي السكر نتاعك كامل داب. وكي دوب تعطي مغرفه على الريق الصغير تاعك، مغرفه تاع قهوه صغيره تعطيها له على الريق، وراح تشوفي النتيجه من اول يوم. تشوفي النتيجه باللي البيبي نتاعك تحسن. هذه الوصفه العلاجيه تنفع للصغار كامل، حتى الكبير يقدر يديرها لانه اللفت عنده فوائد عظيمه للسعله. وان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه، وسلام ان شاء الله الفيديو اخر، وشفاء ان شاء الله، بالشفاء ان شاء الله كامل جميع المرضى. وسلام الى اللقاء الفيديو اخر ان شاء الله. وما تنساوش الجام والبارطاج باش نزيدكم كل مره بجديد يا رب.